تقارير صحفية صدرت في 48 ساعة الأخيرة واعطت تفاصيل عملية التصويت في علاقة بالكرة الذهبية، ال Ballon d'Or، واكتشفنا أنه فما برشا مفاجآت نحب ناخذ رأيكم فيهم. مثلا أنه محمد صلاح لم تصوت له البحرين، البحرين اختارته الخامس، فلسطين اختارته الخامس، العراق اختارته الخامس، الأردن الثالث، قطر المركز الرابع، وحتى مصر، من صوت من مصر اختاره في المركز الثالث. نعطيك تونس رفيق. لحظة بالك، تونس ما اختارتوش زاد في نعرف المركز. لا، تونس اختارت ميسي في المركز الاول ومبابي الثاني. وصلاح الثالث ولا الرابع. ياسين بونو، البلدان اللي ما صوتتلوش مثلا السنغال، غينيا، الجابون، نيجيريا، غينيا الاستوائيه، كلهم من l'Afrique، معناها الراس الاخضر، غانا، البنين، اوغندا، الكاميرون، كلهم ما صوتوش الياسين بونو. والصحفي المغربي الوحيد المخول له التصويت كذلك حط ياسين بونو كخيار رابع، اختار ميسي، دي بروين، مبابي ثم بونو. وقت اللي مثلا الصحفي نتاعنا التونسي بونو. يعني الصحفي التونسي اختار بونو كخيار اول، وصحفي الجزائر حط بونو كخيار ثاني في علاقة بافضل الحراس. تعرف حتى المدربين. polémique كبيره صارت في علاقة بطريقة التصويت. يقول لك هل معقول انك ما تحطش ولد بلادك؟ هل المعقول انك ما تدزش مع ولد القارة نتاعك بالمنطق الثاني نتاع التصويت؟ فما اللي يقول لك لا، il faut معناها il faut être professionnel، انا وقت اللي عندي واحد خير من واحد نختار الاخر رغم انتمائنا نفس الجنسيه، رغم انتمائنا نفس بغض النظر عن القارة وغيره كذا. نبدا بك حاتم، من هو الصحيح؟ الثاني، معناها انت في معناها professionnellement ضميرك المهني، مثلا الحارس نتاع الارجنتين اللي شد في ال Coupe du Monde خير من بونو. مارتينيز. مارتينيز معناها جاب اللي شدها الكره الاخرانيه. معناها حرفيا وضميرك المهني وكل شيء يحتم عليك تحط الحارس هذاك قبل بونو. bon، نحن عاطفيين زاد رفيق، معناها اللوم، انا اللوم ما عندوش بلاصتو، معناها من الحق. نجم يكون مصري وما نختار صلاح، نجم يكون مغربي وما نختارش بونو. انا شخصيا هاني، انا توا مثلا صلاح، معناها فما جوارات يلعبوا توا في ال championnat européen يعجبوني برشا خير من صلاح. باش تصوت انت على اعلاميين يا سيدي، باش تصوت على اعلاميين، وعندك من فرنسا ما نعرفش شكون يعجبك، اختار لي واحد يعجبك فرنسا. يان بارتيز. يان بارتيز، وهنا موجود في التصويت. لا، هنا خاطر انا مباشرة معناها انا الشيك نتاعي انت تصح فيه، ما نجمش مش يان بارتيز. العباد تصدق الشيك، اما لا، بالحق. اغزر ريت المقارنة هنا، معناها كان يان بارتيز يعجب، انا كان من داخل هو يعجبني. يان بارتيز ما نقارنش انا وياه. انت ابعد برشا، انت خير برشا. نجم معناها كان في الحالة هذيا معناها نجم كان يعجبني يان بارتيز، مهنيا وضميري حتم عليه نختار يان بارتيز. حتم في اللجنة ما فماش هذايا، وانت تهز تعشيه قبل بليلة انسان محترم برشا راه والله. يا رفيق، نحكي لك والله باش نحكي لك حكاية صارت مرة مهرجان القاهرة التلفزيون، استدعوني مرة برك مشيت القاهره، كي جينا في اللجان وكل شيء عرفتك الجوائز وكل، عطاوني انا ال catégorie نتاع ال 3D وال dessin animé، لقيت un dessin animé مصراوي فتق اسمه بسنت. من بعد جاوني هاك جبدوني على جنب، قالوا اسمع، ريتها القعدة هذه والعشاء وال cérémonie راهي مولتها قطر. بعدين نحكي لك، قال يلزم الجائزة هذيا نعطيوها لل dessin animé نتاع قطر. قلت له وين ضميري؟ يلزمني نعاود نتفرج فيهم زوز، حطيتهم لا مقارنه، واحدة معناها على الحيط والاخرى. donc رجعت j'ai démissionné من اللجنة غاديك وقتها وما مشيتش للحفله باش ما نعطيش القطر. من نهارتها même pas بعثوا لي. وعطاو الجائزة القطر هما. عطاوها القطر، معناها الاختيار كان يعمل لي راهو الفلوس المصاري يا بيه. كان جا محمود. لا لا. كان جا محمود مش dessin animé، تصويره، يطلعوا تصويره. يطلع في اللجنة ب drapeau قطر. لا، المشكل على خاطر فما ساعات الايديولوجي يطغى، والواحد انت ماشي في بالك من الاول باش تعطي المصري، ما نتصورش انا. بال مش موجود في اللجان هكا، هذا نتاعنا وهذاك وكذا، واعطيني لتونس cadeau، واعطيني القطر جايزه، واعطيني لمصر، موجود منه في اللجان. انا كان جيت انا تصور معز بن شريفيه وبونو مثلا ولا مارتينيز. تمشي بالعاطفه ولا تمشي بالمنطق؟ بالحق انت تونسي تونسي، مصري مصري، ما نفهمش انا. تعرف حتى المدربين رفيق يصوتوا زاده. bien sûr يصوتوا، الصحفيين يصوتوا. برنس. تاع المنتخبات. تبدا ال différence. لا، الميكرو كيك في رقبتك. تبدا différence كبيره، ممكن نتخمر انا تو، يبدا ياخذوا في الكلمه، تبدا différence كبيره. ما تنجمش تغلب بالعاطفه، اما كي تبدا تو محمد صلاح. لا، تو مثلا بونو جول الارجنتين ماهوش بعاد. علاش قلت لك تو انا كي تبدا différence مش كبيرة تنجم. تو محمد صلاح نشكوا في انه قيمة ثابته، وقتها نخدم شوية العاطفه، وقتها نزيد عليها العاطفه، لانه يعني هو قيمة كبيره. مش تو اعطاك مثال تو هو وانا معز بن شريفيه لا هو بالبارودي وانا باش تختار انت انا هو احسن واحد. جاب تاريخ كبير يا تاريخ 60 سنة ما تنجمش لا فيها العاطفة ولا شيء. قولوا المنصف بن سعيد هو العاطفه، ما فيش حتى شيء. donc العاطفة تدخل كي تبدا الامور قريبه لبعضها شوية. العاطفة مال شنو مال تو انت تجي تقول لي الترجي، اما خير الترجي والنادي الاهلي. النادي الاهلي هارب بينا فلوس ودنيا كل شيء، اما نقول لك الترجي يعني المستوى مش بعيد. واضح مقنع كلام. سندريلا تختار العاطفة ولا تختار المنطق؟ الحقيقة العاطفة. معناها كي باش نلقى انا حد نعرفه ولا ولد بلادي ولا حاجة، ما نجمش نصوت العبد ماهوش ولد بلادي على حسابه هو، donc نختار ولد بلادي. انا ولا ين بارتيس تختار زياد؟ بارتيز بالحق والله. علاه؟ يهرب بيك الراب بالحق والله. نصور نعرف اما نحكي انا نحبك وتحبني يا ودي مش تحبني ونحبك. يجيبوا الحاج وانتي الحاج باقي ديما contre ك. علاه؟ لا نلعب معك bien sûr انت الراب والله تلعب معاك. انا باش نسافر معاك ولا باش نشتري لك. محمود ويان بارتيز؟ محمود والله نختار محمود. يزي والله محمود راني مشيت معاه برشا سهرات بلاش وعشت معاه برشا، راني مع كي نخرج مع محمود نصرف 20,000 راهو شيخ تعيش معاه صحيح، نعيش معاه سعيدة. هاك انت خرجت معاه ولهمك ال serveur في دينار مش تفهم محمود خير وسابق والله. c'est vrai الحياة مع محمود والله. محمود انت كيف تختار قلت عجب. لا فما حاجة بركة يلزم العباد تعرفها. تصور كان محمد صلاح قبل بنهار خرج ودعم القضية الفلسطينية بكل الروح وبالواحد. والله العظيم راهو كل العرب ينجم يكون اثر شوية، اثر برشا، اثر برشا. نتصور ال déception اللي حسينا منه العباد وقتها نجي نصوت عليه، نتصور هوي من الحاجات اللي كان جابونه خذا موقف مثلا في القضية الفلسطينية. كيف مثلا هو بونو شبينا جبدناش عليه، ما جبدناه، لا موقف. انت اللي تعدى في المهموته حنا بعد المجبري. لا حكينا عليه شوية، حنا صغير في العمر، مازال صغير، حتى انا صغير. نمشيو للاخبار.